نعم. جيد. أنا بالكلية لأن يغيدوني يعني غايديني على النوك هسه ولهذا ما موجود هسه بالمحاضرة. مشكلة. نكمل المحاضرة نحكي عن threshold stimulus اليوم. ايش نقصد بالثريشولد ستيمولس؟ يعني هذا الثريشولد هي لما نحن يصل عندنا ديبولاريزيشن للثريشولد هذاك الوقت راح يصير عندنا فايرنج من الاكشن بوتنشال. فنحن دائما قلت لكم ما يصير عندنا اكشن بوتنشال اذا ما يصير عندنا ستيموليشن. هذا الستيموليشن يختلف حسب الانتنسيتي، يعني اي ستيمولس تختلف الانتنسيتي معناته انت لو فكره اخذت من ستيموليشن تختلف الانتنسيتي والفريكونسي. زين نحن هون المهم عندنا الانتنسيتي اوف ذس ستيمولس. فثريشولد ستيمولس معناته هو المينيمم انتنسيتي، يعني اقل انتنسيتي للستيمولس that will just produce a response. الريسبونس ايش راح يكون عندنا نحن؟ هو الاكشن بوتنشال. فالمينيمال انتنسيتي اوف ستيمولس اللي تعمل لنا اكشن بوتنشال نسمينه threshold stimulus. It varies according to the type of axon. مثل ما قلت لكم large axons تختلف دائما عن small axons، ونحن عندنا الاكسون تختلف تدرجات عندنا بيها، فكلهم يختلفون بالthreshold stimulus. الthreshold stimulus هو minimum intensity of stimulus that will just produce a response. يعني من صار عندنا action potential هذا نسمينه الستيمولس بهذيك الانتنسيتي هو نسمينه threshold stimulus. شوفوا هذا الرسم يوضح لنا هون action potential عندنا وهون الستيمولس، هذا intensity of stimulus. هذه الستيجز نحن قلنا resting stage minus 90. زين نحكي صار عندنا stimulation اللي هو يسمونه threshold stimulus، صار عندنا action potential، معناته هذا الستيمولس كان كافي انه produce a response اللي هو action potential. بالبدايه راح يزيد عندنا تقل عندنا النيجاتيفيتي اوف ذا يعني inner surface of the membrane توصل لهذا الليفل هو يعني minus 50 to minus 55 تقريبا الثريشولد. هذا الثريشولد من بعدها يصير عندنا firing of action potential، يصير عندنا هذا البيك أو يسموها spike، هذه يسموها spike. فنحن بالبداية يزيد عندنا يدخل الصوديوم ويغير لنا الريستنج ميمبرين، هاي من الريستنج ميمبرين تبدي عندنا إلى الفايرنج ليفل أو threshold هذا اللي يسمونه. من بعدها تبدي عندنا البيك of depolarization followed by repolarization تنزل للريستنج ميمبرين potential. إذا نزلت أكثر نسميها hyperpolarization. زين مثل ما تشوفون هاي زيدنا الانتنسيتي اوف ذا ستيمولس، هاي زيدناها الانتنسيتي بس نحن نفس الاكشن بوتنشال produced ما تغيرت البيك، واذا زيدناها اكثر نفس الشيء البيك اوف اكشن بوتنشال ما راح تتغير، يعني ما راح تصير عندنا اكشن بوتنشال اكبر من القبله لو زيدنا الانتنسيتي. مثل ما تلاحظون بهذا الرسم نحن هون increasing intensity تشوفون الاكشن بوتنشال هون is the same peak ما تتغير، فمعناته انه نحن لما نزيد الانتنسيتي ما راح نقدر نزيد البيك اوف اكشن بوتنشال. هذا نحكي انه هذا الكلام كله على level of single nerve axon. نحن عم نحكي عن single بس انتم تعرفون النيرفز هي ما تمشي بسنجل اكسون، عايزه تكون بندل يعني مجموعه من الاكسونز ومغلفين الفايبرس شيث. كل واحد من هذول الاكسونز عنده ثريشولد معين يعتمد على التايب اوف نيورون. طبعا الاعتماد هو السايز الدايمتر يعني والمايلينيتد او يعني اذا كان موجود المايلين شيث او غير موجود. فهذا ليفل اوف سنجل نيرف اكسون يعني بس لو كان عندنا نيرف اكسون واحد any stimulus with sub-threshold يعني أقل من الثريشولد اللي تحت الثريشولد intensity، يعني لو نحن سلطنا intensity أقل من هذه ما راح يصير عندنا response، ما يكون عندنا action potential. فالsub threshold هو الستيمولس اللي يكون intensity معناته not to produce an action potential، حتى لو صار عندنا stimulation
ما يصير عندنا response. will not produce an action potential. زين. إذا بدينا نزيد هذا الintensity increasing the stimulus intensity above زين وصل للثريشولد زيدنا الintensity وصل للثريشولد stimulus this will produce an action potential يعني response هو action potential. بدينا نزيد بالintensity of the stimulus intensity above threshold level will produce no change. هذه نقطة كلش مهمة. No change in response. نفس الأكشن potential اللي حصلت عندنا بالthreshold stimulus. هذه القاعدة إيش نسميها؟ Thus, the action potential انتبهوا of a single nerve, just single nerve axon, obey تتبع the all or none law. يعني يا أكو response يا إما ما أكو. All or none law. فال-all or none law راح يتبعوا منه single nerve axon. Sub-threshold stimulus no action potential. Threshold stimulus تبدي عندنا response الأكشن potential. إذا زيدنا intensity of the stimulus this will produce the same action potential as before. ما تختلف البيك عنه. هذه نسميها all or none law يعني إما أكو action potential أو ما أكو. زين. يصير عندنا action potential صارت عندنا بجزء at any point of the membrane of normal fiber اللي هو الأكسون. يصير عندنا action potential at any point the depolarization process اللي صار عندنا depolarization it travels over the entire membrane if the conditions are right. يعني أنا قلت لكم هو excitable tissue هو عنده القابلية of producing generation of action potential بالإضافة إلى propagation ينشره يعني ما تبقى بنقطة معينة تنتشر على طول الأكسون وبعدين من nerve cell إلى other nerve cells. زين. إذا كان عندنا depolarization happened at any point إذا كانت الظروف ملائمة it will travel along the whole fiber تنقل على طول الفايبر. لكن لو كانت الconditions الظروف غير ملائمة it will not travel it will stay there. زين. it doesn't travel at all يعني نهائيا تبقى بمكانها if the conditions are not right ما كانت الظروف مناسبة للانتشار. مثلا يعني نحن عندنا نعطيك مثال لو كان عندنا مثلا cut بنيرف أو في disease معين بذاك النيرف فلما تيجي action potential ما تستمر ما تنتهي لنهاية الفايبر. مثلا عندنا cut فما راح تقدر تعبر. هذه نسميها ال all or nothing principle. هذا المبدأ إما يعني all or nothing ما يصير عندنا انتشار للديبولاريزيشن. فاللي قبله اللي حكينا عنه ال all or none law هذا يتبع ال threshold stimulus. ال all or nothing principle هذا هو ال propagation of action potential. زين. The properties of mixed nerve مثل ما قلت لكم هو ال peripheral nerves اللي تطلع لنا من spinal cord يتكون من a number of neurons مجموعة من النيورونز يعني nerve fibers يعني الأكسونز bound together by fibrous sheath. So طالما نحن عندنا يعني different types of neurons بأني peripheral nerve فكل واحد من هذول الأكسونز بينه diameter معين بينه طول معين فهذه كل واحد منهم راح يكون عنده threshold. يعني ممكن عندنا small nerve يكون الثريشولد مالته كلش قليل بالمقارنة بالنيورون اللي جنبه اللي هو يكون مثلا diameter مالته أكبر. ف different neurons have different thresholds فتختلف معناتها بالthresholds. يعني ممكن واحد منهم بماينس 60 الله يصير عنده firing قسم minus 50 قسم minus 55 فكل نيورون عنده threshold معين. السب ثريشولد اللي حكينا عنه stimulus produce no response يعني شوفوا أقل نيورون بيناتهم مثلا أقل نيورون كانت الثريشولد مالته هو minus 50
لو نحن جانا ستيمولس ما اقل من هذا الماينس 50 ما عمل ستيموليشن، معناته كل النيرف فايبر ما راح يصير بينه ستيموليشن. فالسب ثريشولد ستيمولس بروديوس نو ريسبونس. اذا زيدنا الانتنسيتي وين threshold stimulus is applied، يعني زيدنا الانتنسيتي of the stimulus، زين، وصل الثريشولد ليفل of some neurons هي اللي بيها الثريشولد قليل، هذول راح يصير بيها response action potential. زين، فمعناتها انه لو كان عندنا بندل احنا of neurons اللي threshold مالتهم قليل، من نوصل الليفل مال الثريشولد نزيد الانتنسيتي ووصلوا الثريشولد ليفل راح يصير بهم اكشن بوتنشال. لكن اللي عندهم ثريشولد اكثر من نزيد الانتنسيتي يلا يبدون هم يبدي عندهم الريسبونس. فمعناتها اختلفت هون، نحن عندنا قسم صار بهم ريسبونس، قسم ما صار بهم ريسبونس. ما مثل ما لما حكينا على السنجل نيورون، هون عندنا يعني بندل اوف نيورونز. شوفوا زين، احنا صار عندنا كلهم وصلنا زيدنا الانتنسيتي وكل النيرفز صار بيهم ستيموليشن، صار عندنا اكشن بوتنشال، يعني معناتها كل البريفرال نيرف صار بينه ريسبونس، صار بينه اكشن بوتنشال. لو زيدنا نحن الستيمولس اكثر من هذا الحد ما حيصير عندنا هذا وانتهى الموضوع، صار بيهم اكشن بوتنشال، ما حتزيد عندنا نحن هذه الاكشن بوتنشال. زين، as the stimulus intensity is increased، مثل ما هذا حكيته لكم اللي هو sub maximal، بعد ما وصلنا انه كلهم يصير بهم stimulation يسمونه sub maximal stimulus. sub maximal stimulus more and more neurons will be brought about into action، يعني producing larger action potential. هذا الحكي لما قلت لكم نزيد الانتنسيتي حتى more and more neurons produce action potential. هذا هون الستيمولس يسمونه submaximal. submaximal. The stimulus which excites all neurons in some، يعني الستيمولس وصلنا intensity معين انه كل النيورونز بهذاك النيرف صار بهم excitation و action potential، نسمينه maximal stimulus. maximal stimulus. بعد هذا الماكسيمال ستيمولس لو زيدنا الانتنسيتي، زين، اللي يسمونه سوبرا ماكسيمال، يعني اكثر من هذا الستيمولس will produce no change in response، ما راح يتغير عندنا الريسبونس، يبقى ثابت. Therefore mixed nerves don't obey all or none law. يعني هذول بهاك الحاله لانه نحن نرجع الريسبونس اختلف بالتدريج صار، فهذول ما راح يتبعون all or none law، ما مثل السنجل nerve fiber. أعيد. الsub threshold stimulus will produce no action potential. الثريشولد stimulus بدأ عندنا بحالة اللارج nerve fibers اللي بيها many axons، يعني many neurons، تختلف الثريشولد مالتهم كل نيرف عن الثاني. فنحن أول ستيمولس صار عندنا نسميه threshold stimulus راح يعمل action potential بقسم من النيورونز not all of the neurons. بعدين نبدي نزيد الستيمولس للسب ماكسيمال ستيمولس، يعني إلى أن يصير الماكسيمم. هذا الزيادة بالانتنسيتي يسموه السب ماكسيمال ستيمولس. هذا more and more neurons راح تبي بها stimulation وأكشن potential. لما كل النيورونز بهذاك النيرف فايبر صار بيهم stimulation، هذا نسميه ماكسيمال ستيمولس. وصلنا intensity خلت كل النيورونز يصير بيها action potential. اللي بعده لو زيدناها الستيمولس اللي يسميها سوبرا ماكسيمال، يعني أكثر من الماكسيمال ستيمولس، there will be no response، يبقى الريسبونس هو نفسه اللي صار عندنا ما راح يزيد. هذه نسميها all or none law، اللي هذا ما يتبع الميكس نيرف، بينما كان السنجل نيرف يتبعه. أيضاً عندنا different neurons have different speed of conduction. كل نيورون تختلف السبيد عن الثاني. شوفوا مثلاً هون هذه نيورونز، هون عندنا slowest fibers، هاي كلش بطيء يصير بها السبيد. عندنا average fibers يعني متوسطة، عندنا الفاست fibers يعني هي كلش سريع الريسبونس يصير بها. فهذه لما يجون يسجلوها بالريكوردينج
ما تنطي هذيك الاكشن بوتنشال اللي شفناها يعني السبايكس، انما تنطي ميكست، يعني هذا الشكل الميكست يسمونه، او يسمونه compound action potential. compound action potential ليش؟ نحن عندنا different speed تعتمد على speed of every neuron. فاحنا لو كان عندنا مثلا نيرف فايبرز بس لما نسوي الستيميوليشن كلش هاي، بهالحاله نحن لو نريد مثلا نعمل ستيمولس او نعمل ريسبونس كلش قوي، فباي محاله باي محالات اللي يصير عندنا النيرف امبلسز اقوى. نحن قلنا النيرف امبلسز obey all or none law. However, stronger nerve signal can be obtained يعني by two means، بطريقتين. السترونجر نيرف سيجنالز نطيق نحصلها. زين، عندنا السباش اللي هذا طبعا على المستوى السنجل نيرف اللي obey all or none law. قلنا الميكس will not obey this law. زين، فحتى نحصل سترونجر نيرف سيجنالز يعني عندنا بطريقتين اللي هي spatial summation. spatial summation ايش معناته؟ هذا مجمع، يعني مثل ما نقول موقعي او تجميع، يعني هو many fibers discharge impulses at the same times. بهالحاله لو نحن عندنا كان صار stimulation الماني fibers راح نحصل stronger nerve signal. ما مثلا نحن يصير عندنا بس 2 to 3 fibers صار بهم action potential، ما مثل ما نحن عندنا مثلا عشرات أو آلاف النيرف فايبرز اللي صار بهم أكشن بوتنشال. فهون تجميع يعني موقع نسمينه spatial summation، إنه أكثر من نيرف فايبر discharge impulses at the same time، كلهم بنفس الوقت. الطريقة الثانية هي temporal summation. هون بهالحالة هو السيم فايبر، الفايبر نفسه discharge impulses rapidly and repeatedly. راح يصير عندنا rapid و repeated impulse، rapid and repeated على مستوى الفايبر نفسه. هون تجميع many fibers، هون عندنا temporal يعني مثل وقتي، هو راح يكون كلش سريع، و repeated يعني متكرر. يعني فبالspatial summation والtemporal summation نحصل على stronger nerve signals. العفو دكتورة. نعم. يعني نحن من نريد نسوي spatial summation لازم نزيد ال intensity of the threshold حتى نحصل على أكثر من فايبر. من يصير عندنا العدد بالضبط، ايش قد عدد يزيد، ايش قد العدد يزيد راح يكون عندنا ما بس هذا، نحن حكينا على مستوى نيرف فايبر اللي بينه ماني نيورونز، ممكن النيرف الثاني يعني هو برانشز يكونون، النيرفز عادة بيها برانشز. نحن ايش قد يزيد عندنا النمبر اوف فايبرز ستيميوليشن، راح يزيد عندنا السترونجر، يعني راح يصير عندنا سترونجر نيرف سيجنالز. تمام. ستيميوليشن رابيد وريبيتد راح نحصل ايضا على سترونج سيجنال. فبس يعني as simple as that تعرفوها، لا تدخلون بها بالعمق. لما حكينا على excitable tissue قلنا هو production أو generation of action potential، وأيضا ال propagation of action potential. نحن عادة النيرف signals مثلا هون صار عندنا stimulation، صار عندنا السوما وانتقل للأكزن، من الأكزن على طول الأكزن، بعدين يصل هذه الفروع مال التيرمينالز نسميها. طبعا راح ينفرز لنا نيورو ترانسميتر، ناخذها ان شاء الله بمحاضرات بعدين ان شاء الله بالنيرف وبالمصل لما نكملها. هذا النيورو ترانسميتر ينقل الى، يعني هسه لو كانت هذه سيل وبعد ايضا راح يجي عندنا الدندرايت والسوما، هوني يدخل ينفرز النيورو ترانسميتر ينقل لنا الإيعاز إلى another dendrites والسوما وهكذا، فيكون اتجاه واحد عندنا. فمثل ما تلاحظون هوني نحن هوني بالريستنج ستيج قلنا هذا نيرف، هذا الأكسن، الريستنج ميمبرين negative inside positive outside. لما صار عندنا stimulation at this point فأول شيء يصير عندنا الديبولاريزيشن، تنقل تصير الشحنة داخل هي بوزيتيف والخارج هي نيجاتيف. زين، هذه لما تكون هوني بوزيتيف واللي beside it يعني adjacent to it نيجاتيف، راح يصير عندنا مثل السيركت، شوفوا من الداخل وهذه من الخارج، صار عندنا اختلاف بالايونز
فيصير عندنا مثل السيركت. هذه السيركت تنقل إلى الجنبة، هذه راح ترجع تقلب مرة ثانية، شوفوا تصير بوزيتيف نيجاتيف، وأيضا سيركت ثاني تتكون إلى أن ينتهي كل النيرف أكسون. شوفوا nerve cell membrane are polarized. قلنا polarized هي مستقطبة at rest، اللي هي تكون resting membrane potential وثابتة. إذا ما كان عندنا stimulation، حصل عندنا stimulus applied here في this axon، فصار عندنا depolarization action potential at this site، فراح تختلف البولاريتي. polarity reversed، ايش معناته؟ النيجاتيف يصير بوزيتيف والبوزيتيف يصير نيجاتيف. هاي اول ما بدا الستيمولس هوني. زين، فالانسايد صار عندنا بوزيتيف. Positive charges then move from the adjacent part of membrane to the area of negative. شوفوا البوزيتيف يعني move to the negative، ونفس الشيء بالاوتسايد البوزيتيف move to the negative. هذا راح يتكون لنا local circuit of current مثل التيار. Flow between the depolarized area and the adjacent resting area of the membrane. فبهالحالة راح نقل الكرنت هذا من الاريا اللي صار بها action potential إلى الاريا، يعني depolarization إلى الاريا اللي بعدها كانت بالريست، وهكذا. شوفوا شلون تزيد. هذا ال spontaneous sequence of events will move along the unmyelinated axon. إذا كان الأكسون unmyelinated يعني ما بينه myelin sheath، راح يكون عندنا الانتقال بهذه الطريقة لحد النهاية. إلى حد النهاية نحن تشوفون هوني على هذا الفيديو. شوف أول شيء كان هذا positive negative، هذا يرجع لحالته، واللي بعده يصير بينه depolarization. يعني عن ما هو هذا يصير بينه depolarization، ذاك رجع للresting membrane، وهكذا على طول النيرف أكسون. هذا حكينا عنه بالunmyelinated nerve fibers. بالmyelinated nerve fibers حكينا إنه عندنا myelin sheath surrounding the nerve axon، وعندنا بيناتهم النود of Ramberg. دائما المايلينيتد نيرف فايبرز تكون الكوندكشن البروباجيشن اوف اكشن بوتنشال كلش اسرع، يعني تقريبا 50 مره اسرع من الانمايلينيتد نيرف فايبرز، والسبب هو وجود هذا المايلين شيث. هون اللي يصير صار عندنا ستيموليشن مثلا باي مكان، مثلا هون صار عندنا ستيموليشن، شوفون بهالمكان مكان النود اوف رامبير، فصار عندنا الداخل بوزيتيف والخارج نيجاتيف. السيركت راح تتكون هون عندنا اكسترا سيلولار فلويدز. زين، السيركت راح تتكون بين النودز اوف رامبير. هذا سيركت شوفوها، وهذه نفس الشيء سيركت. زين، بين النودز اوف رامبير، ما بالادجيسنت مثل هذه، فكانه الاكشن بوتنشال عاد تعمل جامبينج عاد تعمل، ولهذا تصير يعني تعبر هاي المسافه، ولهذا حيكون اسرع. ونفس الشيء البوزيتيف يصير نيجاتيف، وهكذا تكون لنا السيركت هذه اللوكال سيركت، فمن نود إلى نود راح تعبر لنا مسافة، هذه راح تكون كلش أسرع من الانمايلينيتد نيرف فايبرز. شوفوا الأكشن potential will jump from one node of Ramberg to another. هذا التايب of conduction is called saltatory conduction. saltatory conduction هو معناته الكوندكشن بالmyelinated nerve fibers, which is about 50 times faster than the unmyelinated nerve fibers. يعني 50 مرة هو أسرع من unmyelinated nerve fibers. نعيد. بالunmyelinated nerve fibers يصير عندنا stimulation at any point. This fiber هون at rest، ما عندنا أي شيء disturb. صار عندنا stimulation at this point، reversed polarity راح يصير، يعني الداخل positive والخارج negative. هذه مع الادجيسنت لانه اختلاف بالشحنات راح يصير عندنا لوكال سيركت من الداخل ومن الخارج. هذا راح احفز لنا نفس الشيء، راح يصير عندنا ديبولاريزيشن هير. زين، هذا قلب صار بوزيتيف، نفس الشيء مع الادجيسنت الى نهايه الاكسون راح يصير عندنا لوكال سيركتس، وبهالطريقه يصير عندنا propagation of action potential مثل ما تشوفون هون، انتقل على طول الاكسون. طبعا هو ليش ما يرجع؟
ليش ما يرجع بالعكس؟ لأنه هاي الاريا اللي لما صار بيها depolarization الصوديوم channels بعد صار بيها inactivation، لهذا هذا الامبلس ما يرجع بالعكس على السوما. هذه الشانلز اللي صار عندنا بيها بالبدايه بعدها بالصوديوم شانلز ما inactivated فيعبر على اللي بعدها، ما يرجع بالعكس. بالريفراكتوري بيريد هي تدخل بالريفراكتوري بيريد اللي قلنا نحن ما يصير بيها اكشن بوتنشال طالما بعد ما انتهت ما رجعت الشانلز مثل ما كانت. فدائما البروباجيشن in one direction. زين بالمايلينيتد نيرف فايبرز قلنا نفس الشيء السيركت راح يصير لو صار عندنا ستيموليشن، بس راح تكون بين النودز اوف رامفير، ولهذا نسميها jumping action potential او saltatory conduction. ولهذا نحن عندنا تكون البروباجيشن بالمايلينيتد نيرف فايبرز اسرع من الانمايلينيتد نيرف فايبرز. نفس الحالة هون. هذا ليش ما يرجع اللي قبله؟ لأنه نحن هذا صار بينه depolarization والصوديوم channels بعدها inactivated فما تفتح بعد، تدخل بالريفراكتوري بيريد، ولهذا يروح هو على بعده، وهكذا كلهم نفس الشيء اتجاه واحد. فهون راح يصير عندنا excitation of one node to another وهكذا. شوفوا هذا السنجل نيرف، هذا السنجل نيرف اكسن. شوفوا الاكشن بوتنشال تكون بهذا الشكل بالضبط، وبهالطريقه يصير عندنا propagation. شوفون one direction، يعني بدت عندنا action potential هون تحفزت اليمه واليمه واليمه، وهذا الاكشن potential will move one side one direction only. هذا عندنا single neuron. هذا طبعا هذاك كان unmyelinated، هذا المyelinated هذا المyelin sheath، وهذول النودز اوف رامفير. اذا تشوفون الاكشن بوتنشال تحصل هون and jump to another node then another node، فهكذا يصير عندنا jumping. شوفوا ايش قد اسرع، هذا يكون بطيء، هذا unmyelinated nerve fiber، وهذا المyelinated يصير بينه jumping. عندنا factors affect the conduction velocity. سرعة الكوندكشن اكو فاكتورز تحددها، مثل ما حكينا المايلينيشن بالمايلينيتد نيرف فايبرز تكون الكوندكشن اسرع، ومثل ما حكينا بسبب هذا السالتاتوري كوندكشن اللي هو jumping of action potential. والاكسون diameter. The conduction velocity هون الكوندكشن تعتمد يعني تتناسب طرديا مع الاكسون diameter، يعني كل ما يزيد عندنا diameter of axon راح يزيد عندنا الكوندكشن velocity، فهي علاقة طردية. زين، حكينا وقلنا إنه ال stages of action potential تبدي resting stage, depolarization and repolarization. بالdepolarization ينفتح عندنا الصوديوم channels ويصير عندنا يعني rush of sodium to the inside of the cell followed by بعدين تنسد channels on sodium تنفتح عندنا potassium channels ويبدي يطلع البوتاسيوم من داخل السيل إلى خارجها، فتصير عندنا repolarization وتكون على شكل spike من action potential. بعض الأحيان هذا depolarization، شوفوا هذا depolarization، لكن ما صار عندنا repolarization peak، يعني ما صار عندنا spike ونزلت رأسا repolarization. هون تبقى فترة أطول وبعدها يصير عندنا repolarization، يعني تبقى على هذا الليفل بالتدريج تنزل. زين، فصار عندنا مثل الهاي ليفل، زين بلاتو اللي هي يعني معناتها مثل الهضبة أو فشي ليفل عالي، وبعدين يصير عندنا repolarization ويرجع للريستنج membrane potential. اكو كوزز طبعا لهذا البلاتو. هذا البلاتو كلش مهم عندنا بالهارت. بالهارت لما يصير عندنا يعني بالهارت طبعا عندنا بيس ميكر هي اللي مسؤولة عن الهارت بيتس، يعني هو راح تكون يسموها ريتميسيتي تكون هي داخل الهارت، يعني ما يعتمد الهارت على امبلس يجينه، مجرد النيرف اللي متصله بالهارت اما تزيد او تقلل البلس ريت، وبعدين ناخذها بالتفصيل ان شاء الله بالهارت.
بالبلاتو هذا معناته يزيد عندنا الديبولاريزيشن. يفيدنا بايش؟ نحن وقت الديبولاريزيشن لما النيرف ينطي امبلس للمسل سيل، وقت الديبولاريزيشن يصير عندنا كونتراكشن للمسل فايبرز. زين، ووقت الريبولاريزيشن يصير عندنا ريلاكسيشن. فبالهارت نحتاج فتره اطول للكونتراكشن، ولهذا هذا البلاتو يطول عندنا، يفيدنا بالهارت مسلز لحتى يصير عندنا كونتراكشن اكثر، يدفع لنا البلد للخارج. ف in some excitable tissues repolarization doesn't occur immediately after depolarization. مثل ما تشوفون ما صار عندنا مباشرة repolarization. Instead, the membrane potential remains near the peak of spike for many milliseconds. تبقى عندنا الممبرين potential قريبة من السبايك، من النهاية، يعني تشوفوني بوزيتيف كان صار عندنا overshoot. زين، تبقى فترة أطول. another minute نحن قلنا الاكشن بوتنشال قلتها 0.1 ملي يعني سكند، بينما هون شوفنا نحسبها 0.3 سكند. فهذا طول عندنا البيك. Therefore, plateau greatly prolongs the period of depolarization. هذا معناته أن depolarization طول عندنا. This type of action potential is seen mainly بالcardiac muscles, where it lasts for as long as 0.3 seconds. مثل ما تلاحظون هاي يطول عندنا depolarization 0.3 seconds. Thus prolonging the time for cardiac contraction، يعني حتى يزيد عندنا الوقت للcontraction. فالبلاتو هو يعني prolonged depolarization. يحصل عندنا special tissues excitable tissues اللي موجودة عندنا بالcardiac muscles. يزيد عندنا depolarization period، راح يصير عندنا contraction of the period of contraction of the cardiac muscles. وهذا يفيدنا طبعا بالهارت على مود pumping of the blood. شوفوا هذا البلاتو. زين، ايش هي اسباب البلاتو وليش يحصل بمناطق وما يحصل بمناطق ثانية؟ Plateau is due to opening of slow calcium channels. يعني ذيك التشو عندنا calcium channels راح يصير بها opening، و delayed opening of voltage gated potassium channels. نحن قلنا بالrepolarization هو راح يصير عندنا opening of voltage gated potassium channels. هون يصير عندنا delay، يتأخر عن ما تنفتح هذه الchannels. طبعا هي channels يسموها slow channels، هي أصلا بها delay، لكن بهذه الاكسايتبل تيشو بالذات راح يصير بها delayed أكثر. بنفس الوقت تنفتح لنا الكالسيوم channels، عندنا كالسيوم ويطول لنا من هذا الديبولاريزيشن. هون قلنا صوديوم صار عندنا، بس بهذا بالبلاتو الكالسيوم أيضا راح ينفتح الchannels ويدخل عندنا كالسيوم ويطول لنا بالديبولاريزيشن. ف2 causes هو opening of slow calcium channels والdelayed opening of voltage gated potassium channels. طبعا البلاتو راح نعيده بالكاردياك muscles وبالكارديوفاسكولار سيستم، تاخذون شويه اكثر من هاي المعلومات عنه. عندنا مصطلح ثاني هو اللي يسمونه spontaneous rhythmicity. spontaneous rhythmicity انه هذاك الاكسايتبل تيشو هو اللي مسؤول عن الاكشن بوتنشال. لما ما يجينا ستيموليشن من الخارج، الاستيموليشن راح يصير داخله، هو ما يحتاج انه يجينا ستيمولس. مثل عندنا many areas. اول وحدين نذكرها هو الهارت بيتس. الهارت ايش يشتغل spontaneously. فالspontaneous discharge occurs normally in cardiac بالهارت beating يعني. زين، وبعد عندنا موجود بالسموث muscles اللي موجوده بالانتستين اللي هي مسؤوله عن البريستالسيس، هذه الحركه من الامعاء اللي هي دائما موجوده، اللي دائما تتحرك نحن امعائنا، هذه نتيجه spontaneous rhythmicity. زين، هي اصلا موجوده بالامعاء، لكن الاعازات اللي تجيها اما تزيدها او تقللها، لكن هي اصلا موجوده يعني بنفس التشو اللي تكونت. بعد عندنا نيورونز بالسي ان اس. مثلا انتم ايش يصير عندنا بريثنج؟ احنا ما نسيطر على البريثنج مالتنا نحن، يعني وقت السليبنج ايش يصير عندنا بريثنج؟ فهذا عن طريق السبونتينيوس ريثميسيتي الموجوده بالسي ان اس، يسمونه ريثميك كنترول اوف بريثنج. هذه كلها الريثميسيتي نتيجه ان وجود صوديوم ليك during the resting stage. بهذه المناطق بهذه المكانات عندنا صوديوم ليك during the resting stage.
هنا resting membrane potential راح تختلف، راح تكون قليلة من minus 60 to minus 70 ملي فولتس. هذه دائما تكون قليلة. ليش؟ will not يعني ما تكون كافية تحافظ لنا على الصوديوم or calcium channels closed. يعني ما هي قليلة فدائما يتحفزون الصوديوم والchannels، الصوديوم والكالسيوم channels ما يعملون يصير بهم كلوجر. ليش؟ دائما هذه قليلة يتحفزون. تذكرون احنا قلنا من تقل النيجاتيفيتي راح يتحفزون الصوديوم channels. هون عندنا صوديوم وكالسيوم channels دائما يصير بهم stimulation. راح يكون عندنا صوديوم وكالسيوم leak inside the cell ويعمل لنا الميكينج membrane potential less negative. فالresting membrane potential راح تكون قليلة بهذه التشيوز اللي عندها خاصية spontaneous rhythmicity. فقلة النيجاتيفيتي هذه القليلة راح تخلينا دائما تفتح لنا الصوديوم والكالسيوم channels راح يصير بهم ليك. زين، راح تعمل من يصير عندنا ليك يدخلون راح تكون الممبرين potential less negative. هذا will cause more channels to open allowing more sodium and more calcium inflow then opening more new channels and so on. يعني شيء مثل يعني يخلف شيء. يعني هو أول شيء راح تكون قليلة هذه راح تدخل لنا صوديوم وكالسيوم. ينفتح لنا channels راح يدخل لنا أكثر صوديوم وكالسيوم. تفتح لنا غير channels وهكذا. يعني فهذه سبب هو الريثميسيتي اللي موجودة بهذه التيشوز. طبعا هذه أيضا راح ترجع تنذكر مرة ثانية بالسموث ماسلز. The effect of calcium ions on neuron excitability. الكالسيوم ايون كلش مهم. نحن قلنا موجود بالاكسترا سيلولر فلويد. لو صار عندنا قله بالكالسيوم ايونز concentration بالاكسترا سيلولر فلويد اللي يسموها هايبوكالسيميا. هايبوكالسيميا means calcium concentration بالاكسترا سيلولر فلويد قليله اقل من النورمال. هذا يؤدينا إلى increased neuron excitability. راح يعني مثل ما واحد يهيج النيورون راح تزيد عندنا discharge of that neuron. ليش؟ لما يقل الكالسيوم راح يسهل لنا opening of voltage gated sodium channels. يعني لما يصير عندنا هايبوكالسيميا هذه voltage gated sodium channels راح تكون بسرعة تنفتح وراح يصير عندنا spontaneous discharge in many peripheral nerves causing muscle tetany. شوفوا يقل الكالسيوم يصير عندنا يزيد لنا الاكسايتابيلتي of that neuron. ليش؟ لأنه حيسهل فتح الفولتج جيتد صوديوم channels. بتشوفون الديسشارج راح يكون spontaneous discharge يصير تشنج يسموها muscle tetany. راح تشنج. ليش؟ راح يجيها stimulation شيء بعد شيء. فهذا يسموها الحالة tetany muscle tetany. هاي تعطيكم هي بشكل مختصر الفاكتورز which inhibit nerve excitability. نحن قلنا الهايبوكالسيميا excite أو تزيد لنا nerve excitability. الفاكتورز which inhibit nerve excitability تعطيكم 3 أمثلة. العكس من الهايبوكالسيميا هو الهايبركالسيميا اللي هي high extracellular fluid calcium. الهايبركالسيميا هو زيادة بنسبة الكالسيوم الموجودة بالextracellular fluid. هذه تعمل لنا inhibition للنيرف اكسايتابيلتي. يعني بالعكس تماما مثل ما واحد يصير عنده مثل الشلل او فد شيء مثل الخدر بايده ما يصير بعكس تماما التيتاني اللي هي تشنج يصير عندنا بالمسلز. الفاكتور الثاني هو الهايبوكاليميا. هايبوكاليميا مصطلح يطلق على low extracellular fluid potassium. هايبوكاليميا. والهايبر بالعكس زياده بالبوتاسيوم. زين فصار عندنا هسه هايبركالسيميا هايبوكاليميا and local anesthesia. يعني التخدير الموضعي اللي دائما نحن بننطي تخدير موضعي. ليش يصير عندنا loss of sensation؟ لأن قللت لنا النيرف excitability فما يصير عندنا إحساس. local هذا الأكشن من local anesthesia. فأعطيتكم مثال على الفاكتورز اللي يزيد لنا نيرف excitability هو الهايبوكالسيميا. والفاكتورز اللي تنهبت نيرف اكسايتابيلتي عندنا الهايبركالسيميا والهايبوكاليميا واللوكال انستيزيا.